مستمعي راديو ألفينات، أهلا وسهلا بيكم وكل عام وأنتم بخير. راديو ألفينات بيجمعنا دايما بحبايبنا، وبنتلاقى بيكم النهاردة في موسم إذاعي جديد من برنامجكم المفضل سبوتات رمضانية. ويا رب أكون ضيفة خفيفة عليكم طول الشهر. أهلا وسهلا بكم أعزائي مستمعينا مستمعي راديو ألفينات، ومعاكم النهاردة في حلقة جديدة من برنامجكم سبوتات رمضانية. الحب بين الشروط ولا شروط؟ فين الحقيقة؟ سؤال بسيط لكن إجابته معقدة. هل الحب لازم يكون مشروط؟ ولا الحب الحقيقي اللي يقبلنا زي ما احنا، بدون مقابل، بدون شروط؟ والنهاردة هنتكلم عن الفرق بين الحب الصحي والحب اللي بيتعبنا. الحب المشروط هو إن أنا بحبك بس لو عملت كذا، أو هفضل جنبك طالما أنت بتتصرف بالطريقة اللي بتعجبني. وده بنشوفه في علاقات عاطفية، صداقة، وحتى بين الأهل والأبناء. في كتاب فن الحب للمفكر إريك فروم بيتكلم إن الحب مش مجرد مشاعر، الحب قرار ومسؤولية ونضج. يعني الحب الغير مشروط معناه إني أقبلك بعيوبك وأساندك وقت ضعفك، ما استخدمش الحب كورقة ضغط. لكن في نقطة مهمة جدا هنا، هل ده معناه إن أنا أقبل الإهانة، أقبل التقليل، أو أقبل الأذى؟ أكيد لا طبعا، أكيد لا، لأن في فرق كبير جدا بين الحب غير المشروط والحدود. في فرق بين إني أحبك بدون شروط وإني أعيش بدون كرامة. الحب الصحي فيه قبول، فيه تفاهم، وفيه حدود واضحة. لكن الحب من غير حدود ممكن يتحول لتضحية مؤذية. الحب عمره ما كان صفقة، ومش عقد بشروط صغيرة مكتوبة في الهامش. الحب احتواء، لكن كمان احترام للنفس، لكن لازم يكون متوازن. وكمان في نقطة مهمة جدا، الحب الحقيقي فعلا ما بيبانش وقت الرضا. وقت الرضا الكل جميل، والكلمات سهلة، والضحكة حاضرة، والقلب مفتوح. لكن الحب والإحساس الحقيقي بيظهر وقت الخلاف مع الطرف التاني، وقت الزعل، وقت سوء الفهم، وقت ما يكون كل واحد فينا متألم أو غضبان أو حساس بزيادة. هنا بيبان الفرق. وقتها هل نستخدم الكلام كسلاح ولا نختار كلماتنا رغم الغضب؟ هل نحاول نكسب النقاش ولا نحاول نحافظ على الشخص؟ الحب الحقيقي أبدا ما يعنيش أي اختلاف، بالعكس، الاختلاف ده شيء طبيعي وظاهرة صحية. لكن الحب الناضج صاحبه دايما يقول أنا زعلان منك بس أنا مش ضدك، أنا متضايق لكن مش ههينك، أو أنا مختلف معاك بس مش هقلل منك. في لحظة الخلاف بينكشف مستوى الوعي وينكشف عمق المشاعر، لأن اللي بيحبك بصدق حتى هو غضبان يخاف يخسرك. في النهاية أنا حابة أقول لكم عن قناعتي الشخصية، إن الحب مش كلمة بحبك، الحب طريقة بتتعامل بيها وانت زعلان، مش في الرضا أبدا، لأن وقتها هيبان فعلا المعدن الأصيل من المزيف. أعزائي مستمعينا مستمعي راديو ألفينات، وبكده خلصنا حلقة النهاردة، مستنية تعليقاتكم وآرائكم لحد ما نتقابل الحلقة الجاية، وبتمنى لكم سحور لذيذ.